ايه هلو يا حبيبي. سلام على نفسي انا ولا ايه؟ ما شفتكش. ذاكرت كويس؟ والله بحاول. حضرت للامتحان اللي احنا فيه ده؟ طيب افتحوا كده المذكرات اللذيذه. ايوه يلا. كيف يمكنك ان ترفع من روح الاشياء الاندر ريتد المعنويه؟ هم كاتبين كده في الامتحان، كاتبينها بالصيغه الغلط دي. مثل الايه؟ ازاي ترفع من الروح المعنويه للغه الكوريه؟ ماشي. لما بسمع اللغة الكورية فيها سامسونج بيوتيفول كده. رائعة حلو جميلة. حلو حلو. اي لاف حلو. سوني ما سمعتش تاني يقول فيها سامسونج بيوتيفول. سامسونج بيوتيفول. لما بسمعها بجد بتأثر. ايه ده يعني ايه دي؟ بتأثر. ايسر يعني؟ بتأثر. بي تي اسر ايه ايه؟ بتأثر. بي تي اوه لاف ات. ايه ده في ايه؟ انتوا بتعملوا حركه عيب ولا ايه؟ ده بي تي اس دول بتوع الكي بوب، الفانز لما بيحبوهم بيعملوا كده. ده قلب كده؟ ده القلب الكبير. لا لو انت الكبير. عملت اغنيه اللي هو في القلب الحنون. ده الحنون، ده اللي هو ده قلب. لا ده دي ميني. لا دي حركه تانية. لا ده قلب. انا عارف ان ده ميني انا المفروض هارت. اعمل لك كده، بس عايز اعمل لك كده عشان يبان برضو ايه القلب كده عشان لو في يا حد ولاد ده اللذينة. السؤال اللي بعده. السماعات اللي بسلك عادي. الناس بتستخدم سماعات بدون سلك. ساعات بيطلع منهم سلوك غير حضاري. اللي هو بيتكلم كده، آه. اللي هو بيقفل السماعه كده. انا عمري ما عملتها دي. تخيل انت تتكلم مع حد وعامل كده في وشك، يعني سلوك غير حضاري طبعا. فعلا لو كده. فاحب اقول للسماعه اسلكي وانا هسمعك. اوه. سؤال بيقول كيف يمكنك أن ترفع من الروح المعنوية للطحينة؟ اوه. دي مادة ايه دي بس عشان ابقى فاهم؟ ايه؟ قلنا تدبير منزلي. صح. واعتقد سبب ان الطحينه موجوده في الامتحان ده ان هو ممكن يكون مثلا البوادي عشان هم سبونسر عرفوا يوصلوا للي بيحط الامتحان. صح جدا. وقال له حط طحينه. نفسي أقولها. جد بقى جد عشان نعدي الامتحان ده. لا، اللي انا اعرفه ان بره فعلا بيعملوا حاجات روشه قوي من الطحينه، مقدرينها يعني. بجد؟ لا في مثلا في طحينه بسكتس. طحينه بسكتس طبعا. بسكوت يعني. معكش منها دي؟ يعني لو عايزين ندوق. لا عايزين ندوق. ممكن نطلعها دلوقتي. عملت كده ازاي؟ ايه ده؟ في نوع من انواع الطحينه اسمه طحينه نودلز. ده وصف الطحينه؟ طحينه نودلز؟ طحينه نودلز، طحيني نودلز. انت عارف ان انا لما الطحينه لما توحشني ولا ايه؟ هاكل ايه؟ سند نودلز. بس عملت ايه عشان تجيب الطحينه بسكتس؟ عملت طحيني نودلز. عملها تاني. يلا ولا ايه؟ مش معقول. كل مره برضه في الحلويات بيبدعوا جدا، بيعملوا انوفيشن بيعملوا طحيني تارت. واو. اوف. طب ازاي؟ مستحيل. ازاي؟ طب عايزين نقول لها حاجه دي عشان نرفع من روحها المعنويه. قول انت. ارفع من روحها. انا مره اكلت طحينه تارت من الفرح. يلا. اوه. مش زي يلا. طيب مره واحده كده، مره واحده. ايوه اهي. هدبرك دبر. بعد الحاجه بتظهر يبقى احنا حدقنا وكلنا طحينه نودلز. حلينا وكلنا طحينه تارت. بقى لازم. طب المشروب بقى انا ممكن احاول اعملها. سمي الله بس، سمي الله. بسم الله. هات طحينه هات شوكليت.
هي بس بتسخن على النار. بيحطوها على بعض. اهي. ايه ده بقى يا جماعه؟ لا ده لا لا ايه لا ده؟ لا واو. لا احنا نفتح مطعم. لا نفتح كده مطعم. والله. لا احنا اعتقد احنا جاهزين الامتحان بكره، وانا لو بصحح الحاجات بتاعتكم هقوم قايل هبص كده على حاجه صافي كده وبسيوني وصافي واقول ايه ده العيال دي حله حلوه قوي بوادي الدرجه النهائيه. انا مبسوط والله، مطمن قوي معاكم مبسوط والله، الصراحه. مبسوط ان شاء الله خير وهننجح باذن الله ان شاء الله طول ما احنا مطحونين مع بعض. يا سلام يا سلام. عشان يلا انا حاسس كده انا وانت يعني فاهم. يلا هبرك كدبره. هي يلا بجد مش عايزين نتكلم ما عرفناش حتى نعمل على الرياكشن عادي. امسح بالمساحه، انت جومه انت بتاع، انت يلا بينا نمسح اي حاجه في الولاعه، يلا بينا. تاني يلا هوبا. مساحه ساحه ساحه. مساحه ساحه ساحه ساحه. يلا بينا. طيب ممكن والله.